اهلا بيكم حبايب ميدليرن في كل مكان. معاكم الدكتور طارق عبد الحميد مره تانية. بنكمل موضوعاتنا الهامه والجميله في النيورولوجي، وبنكمل في توبيك السباينال كورد كومبريشن. اخدنا الاكستراميدالري ليجن تحته والانتراميدالري ليجن اللي طالعه من النص، واخدنا وبناخد دلوقتي حاجه اسمها الكودا اكوينا ليجنز. الاكسترا ميدالري ليجن كان يا ديسك، ممكن يا تيومر، يا انفلتريشن بديبوزيتس، يا تي بي وانفكشن. الانترا ميدالر اللي من النص كانت زي تيومر في الكورد، ابندايموما او جلايوم او سيرينجومايليا طالعه بالنص. الكودا اكواينا بقى دي قصه تانية خالص، بس برضو تابعه للموضوع اللي هي السباينال كورد كومبريشن. لما اجي اتكلم عنها الكودا اكواينا سيندروم دي complication from the compression of the nerve roots at the end of the spinal cord within the spinal canal. يعني ايه الكلام ده؟ اللي حصل الكورد بصوا بيخلص هنا، ولكن الفرتبري بتكمل، فكل روت سبحان الخلاق بيخرج من من الفورامينا بتاعته، ويخرج من السكه بتاعته. فتبص تلاقي في تجمع تحت كده بقى، ده عشان هنا سباينال يوصل الفايبرز توصل للرقم بتاعها، توصل مظبوط، فلازم تنزل شويه وتبدا. فالتجمع هنا هو ده اللي بيسموه كودا اكواينا، اللي هي زي ديل الحصان. هو كودا اكواينا شايفين عامل زي ديل الحصان ازاي اهو، كأن ديل الحصان بالظبط. فسميت كودا اكواينا جايه منين؟ ان السباينال كورد الاصفر ده بيخلص في مرحله بدري عن الفرتبري، فكل روت بعد كده عاوز ينزل للفورامينا بتاعته، يطلع منها برقمها. فتبص تلاقي التجمع ده هو الكودا اكواينا اللي بيحصل فيها ليجن بقى ويؤدي لاعراض كثيره زي ما هنشوف. الترمينولوجي زي ما بقول لكم، الكودا اكواينا literally means tail of the horse and refers to the normal anatomy of the end of the spinal cord زي ما شرحنا in the lower back where it divides into many bundles of nerve tracts resembling horse tail. يعني بتتفرع كده وعامله زي ديل الحصان. طيب اسباب ليجن في المنطقه دي ممكن يبقى هو كقاعده عامه في النيورولوجي بنفكر ده تروما في المنطقه، او تيومر، او انفلاماتري كونديشن. ما هم يعني ما في يعني هتيجي منين؟ يعني هو الاحتمال اللي هتكون غير كده؟ يا تروما، يا تيومر ماس، يا انفلاماتري كونديشن شديده في المنطقه ضربه الفايبرز دي. السيمبتومز بتاعتها بتاع الكودا اكواينا سيندروم مهم قوي نعرفها، لانها امرجنسي ولازم تتلحق زي ما هقول لكم بعد شويه، قبل ما يتعمل سيرجيكال كومبريشن، عقبال ما يتوضى بالعيان، عشان نمنع بيرمننت دامج في النيرفز لو اتلقطت. فالكودا اكواينا سيندروم بتدي لو باك بين، ما هي اريتيشن في الروتس والنيرف فايبرز، ونمنس وتينجلينج سنسيشن في منطقه اللي سبلايد بالسيكرال فايبرز دي اللي نازله، اللي هي منطقه الباتوكس واللور اكستريميتيز. ممكن يحصل سياتيكا كمان، البين ده يشوت ويضرب الروت تحت العصب تحت، يدي اعراض سياتيكا. فتبص تلاقي اعراض سنسري، يا اما نمنس وتينجلينج في الباتوكس، وممكن في اللور اكستريميتيز، وممكن اريتيشن تدي بين جامد قوي في المناطق بالذات وتوصل تدي سياتيكا. ويكنس في الليجز جامد قوي، ضاغط على الروت، الموتور فايبرز نفسها ضاغط لي على الموتور فايبرز بتاع البلادر، يحصل انكونتيننس في البلادر والباول. فهي كونديشن سندروم. يجي لور باك بين ومعاها سنسري وموتور مانيفستيشنز بيلو السكرال، يعني بمعنى في السكرال اريا في الباتوكس، وممكن في اللور ليمز سنسري مانيفستيشنز بين بتاع سياتيكا او ويكنس وباراليسيس، وضربال السكرال فايبرز بتاع البلادر، فيحصل ايرلي او على طول بلادر ديستربنس معاها. فيوم ما يجي لي عيان عنده باك بين سنسري وموتور مانيفستيشنز تحت لور في السكرال ومعاه بلادر، ده على طول افكر في كودا اكواينا وابدا اتدخل على طول، ما فيهاش هزار، دي ميديكال ايمرجنسي. النملس في الكودا اكواينا سيندروم typically is in the distribution where the body would touch a saddle اللي هي بتاعه الحصان، السرج الحصان when sitting upon a horse. بتلاقيها المنطقه دي فيها ممكن هايبوثيزيا او انثيزيا، وممكن بين في الاول وبعد كده انثيزيا على حسب الديجري بتاع الليشن.
الراديولوجي الحقيقه رائع برضو جدا فيها، ودي صوره نادره جدا حبيت اجيبها لكم من احلى ما يمكن. شايفين الفايبرز تحت بتاع الكودا اكوينا نازله متصوره، يعني سبحان الله حاجه دقه رهيبه. وهنا ده ديسك، شايفين الديسك ده؟ الديسك السليم اهو، ده سليم، شوفوا زي الفل ازاي. ده هو الديسك ده فيه ديجنريشن وفيه بروتروجن هرنيات الديسك ضاغط لي على الفايبرز اللي نازله ديل الحصان، عامل لي كودا اكوينا. فشوفوا بقى MRI showing herniated disc، ركزوا عليه اهو، الحته دي اللي فيها السهم الاحمر الريد ار از كومبريسنج الكودا اكوينا فايبرز. يعني صوره مش معقول ولا مرسومه، يعني كانها رسم ايد. يعني دي صوره MRI رائعه مبينه الفايبرز بتاع الكودا اكوينا، ومبينه الديجنريشن في الديسك والديسك برولابس او الهرنيشن، وضغط لي على الفايبرز اهي اللي هي مفعوصه نوت الكودا اكوينا. دي مهمه قوي قوي ناخد بالنا من الحالات دي، لان اهم حاجه فيها ان هو ريفير تو نيوروسيرجن. ما نقعدش بقى نجرب في العيله، لانها لو طولت هيحصل بيرمننت دامج وخلاص، ممكن تتلقط دي بدري وينقذ العيان لو اتلحقت بدري. فالتايمينج از كروشال، اهم حاجه. فريفير تو نيوروسيرجري، ونعتبرها ميديكال emergency. Compression of spinal nerves of the spinal cord can lead to permanent dysfunction of the lower extremities وبلادر وباولز. يعني العيان ده اتدمر لو تم التأخير شوية. فمجرد اللور باك بين ومعاها نيورولوجيكال مانيفستيشنز تحته ومعاها بلادر ديستربنس، كودا اكواينا until proven otherwise، MRI بينطق ريفيرال نيوروسيرجن عقبال ما النيوروسيرجن يبص عليه تريتمنت with high dose steroids. بكررها اهو، وجدوا الهاي دوز ديكساميثازون may provide pain relief، يقلل الإديمة في المنطقة and improve neurological functions by reducing الإديمة زي ما بقول while awaiting diagnostic studies and surgical decompression. يعني في اللي أنا قلته كمان، حتى مش قبل الMRI كمان، هدي الديكساميثازون هاي دوز ستيرويد ثيرابي للكودا اكواينا لحد ما استنى الMRI، يعني لحد ما يتعمل MRI والنيورو سيرجن يتدخل في الفتره دي الفتره الحرجه اللي ممكن تنتهي بدمار مطلق للاعصاب وتنتهي ببيرمننت نيورولوجيكال دامج وبلادر ديستربنس وباول ديستربنس for the rest of patient's life. the earlier I intervene بان انا ادي هاي دوز كورتيكوستيرويدز في حالات الكودا اكواينا سيندروم لحد ما يتعمل MRI وراها النيوروسيرجري، the more likely العيان ده ممكن يبقى سيفد وننقذ حياته بمعنى الكلمه، يعني ان هو يقدر يعيش بطريقه طبيعيه بعد كده. والى اللقاء، او بمينيمال دامج، يعني نقول عشان نبقى عندنا دقه في كلام، يا اما ممكن تخف خالص لو كانت فيري ايرلي، او ماينور دامج يفضل موجود. لكن اذا تركت، يعني الحقيقه الكونسيكونس بتاع اهمال الموضوع ده او تركه او تجارب حاجات ساذجه كده في الاول، التايم كروشيال، يعني مش هزار فيها. فإلى اللقاء مع موضوعات أخرى رائعة وهامة في النيورولوجي. خدنا موضوع الكودا إكواينا سيندروم، بفكركم بيه ده ميديكال إمرجنسي وفي غاية الأهمية. شكرا جزيلا.